سلام بنات، مبروك العواشر، الله يدخل علينا رمضان بالخير. جبرتوني عاد نخمل الكوزينه. المهم شوفوا البنات، الكوزينة كيف عندها كامل مقلوبه. قلت دونسوني في تحميد الكوزينة ان شاء الله يا ربي العواشر د رمضان. زودت هاد الجهة هادية، هاد الفوقانيه نقيتها، نقيتها، بقى لي هاد السفليه. المهم الكوزينة كاملة تتصور. نوريكم كوزينه، شوفوها. شوفوا عندي. ما عندها هاد كيتا غراسة، كيتا غراسة مزيانة شوية، عاد نمسحها نلوح كلشي. المهم بنات، ها هي ها التجميع هنا عوض. دابا انا ملي كنخمل ما خصنيش نخمل كلشي، يعني نخرج كلشي ونعملوه على بعضو ونخملو. لا، كتبقى بنادم مقلوب في عقلو. كد مشيتي لواحد الخزانه، خمل واحد الخزانه، مثلا هاد الخزانة هادي خملتها ومسحتها، رديت رتبت فيها داكشي ديالها قشوعه. دابا هادي ان شاء الله هادي زولت من هذاك الشيء، باقي غنعوضها، غنرتبها، غنمسحها مزيان ولا كتا وغنردها. هذيك راه هي ديك الباب، راه هي هذيك. عندي calentador، هذيك بيدا غادي نمسح calentador شوية باللي quita grasa. المهم نكمل بهذه، حيت دابا هذيك الفوقانيه، هذيك المسمى الفوقاني ممسوح، مسحته ب lejía وغسلت القشوع، رديته من المطعم. يعني من هذا باش ما كيتلفش الواحد، بقى الحاجة متوله كتقعد المطعم. دابا المهم باقي لي هاد ال parte هادي غنكملها وغادي نرجع ان شاء الله مع هاد ال parte هادي. هادي فيها تماره بزاف، هادي فيها الشغل حيت القشوع بزاف من داخل ومن برا مقلوبه. شوفوا ها هناك عندي قشع تما الماكينات وهذاك، وعندي هذيك القفاف عندي تما كنت كنحيدهم، دابا غنزول من تما نعملو مطعوم. هذا الشيء كامل غادي نعوضو ان شاء الله يا ربي. وهاد الخزانة هادي غادي نزول هاد اللعيبة هذا، هادي صندوقات الخبز، اصلا كنت كنعمل فيها ال comer، ولكن هي هاد المطعم جاني مزيون، مطعه كتجي مزيونه مع ال color في حالها، ولكن شنو نبقى نعدل فيها على الخبز؟ صافي غنزول من داكشي كامل ملي كملت التخمين. كنت قلت نكمل حتى نكمل عاد نعوض كلشي. علاش كنقول لكم هي التخمين؟ هي كل واحد يعوض الحاجة وصافي. في ما تعدل شي حاجة في واحد الخزانه، انا قلت لكم عوضوها، رتبوها وعوضوا لها مطعها وكنرجعوا، ما كنبقاوش متلوفين الصراحه. المهم ها هي، خليكم معايا. دابا غادي واحد جات الغدا ما تكونش مع بعض، يعني الناس كاين مع الناس نهار بدا التحميل ما كيكونش عندهم الغدا، ولكن انا ما نقدرش، انا عندي الغدا يوميا والتحميل. اليوم خملت كوزينه، قلت ان شاء الله نعدو الصفوف والشباكيه كل الدنيا نقية. المهم بنات، دابا عاد كملت الكوزينة ديالي، هانتوما كتشوفها حاطه، مسحتها ب lejía، السقوف تا هو مسحتو ب lejía. بحق ديك الطابع اللي كتشوفوا نتوما، هذاك كنت جوزت bombilla وخليت هذيك largo. كاستنى ان شاء الله يا ربي ملي يجي خاي من حال الديوانه، يجي خاي يبيط لي، حتى شد هنا بيضة غالية اختي، سبتها الغلا، طوطي مسحتو ب lejía وصافي. عاود ان شاء الله يا ربي نطلبوا الله ملي تحال الديوانه ونبيطو، عاود نتعاونوا مع بعضياتنا كاملين. ها انا عندي هنا هاد كملت، انا زودت ديك القميصات من تما اللي كانت تميكات كان عندي تم. وديتو بدلت ال forma ديكور د الطاسه. هذيك البريصاره اللي عندي تما، داك نصفو ان شاء الله عاود نكون عاد الصوف عاود. نعدلو مع بعضياتنا، نتشارك معكم ان شاء الله. جاتكم ها دنيا، المهم الدنيا مجموعة معوطه. هذيك الطبوره هو هذيك ال chimenea الفار ما عنديش، ان شاء الله رزق الله. المهم جاتكم، الله يعطينا الصحة كاملين بينا، يعطيني الصحة انا وانتم ان شاء الله، يخليكنا خلينا صحتنا.